Okay hi guys، حنعمل بسرعة guava banana shake I guess، فحنعملها مع بعض. هحط الجوافة وحدة. Okay so هيدا الموزة، condensed milk، بحب احط منه كتير بالحياة. بعدين milk، ما حدا شايف شي. كمان او تعالوا فرجيكم كيف قبل من جوا هن. Wait. ف خلص.